بس هتطلع في التليفون بقى وكده. قول لنا بقى يا عم رمضان، عايزين نعرف الخلطة دي عبارة عن ايه؟ هو الخلية دقيق. اه مم. دقيق وبعجنه. مم. وبعدين افضل اعجن اعجن اعجن، وبعد كده اخف بقى العجينه زي الكنافه، زي عجينه الكنافه. مم. وبعدين اشتغل بقى، لو تقيله شويه احط لها شويه ميه كده. واللون ده لون بقى حلو، احلى لقه بما يرضي الله. يعني مش مضر على لا لا الأطفال؟ لا لا لا، ده اللون ده بتاع غزل، وانضف انضف انضف لون. مم. مفيش حاجه مضره، ده اكل بتاع اكل. عادي، ده بتاع اكل. بياخد منك وقت قد ايه عجين؟ الحله. اه. الحله من الساعه 8 ل 8 بالليل شغال. 12 ساعة شغال في الحل. اه شغال في مم. الحله. نادي. والابريق كده زي ما انت شايف لازم يكون سيليستين كده نضيف. كل حاجة ليها تفاصيل معينة. اه. مم. امال ايه. ال- البسكوت بتاع البخت ده المفروض ان احنا بنشوفوش من زمان، يعني مبقاش زي زمان كتير. فايه الفكرة ما بقى؟ كانش مشهور. مم. ما كانش مشهور الاول، كان الاول بقى ما. دلوقتي بقى. الاول ما كانش مشهور. الحاجه مم. ما تكونش مشهوره العالم بتنساها، لكن لما بتطلع بقى العالم بتاخد منها. مرتبط بطفولة ناس كتير. اه. مم. معايا زباين بقى، اللهم صل على النبي، ياخد الشغل بالتليفون بقى، زي ما اتصل بيا كده. مم. انت مش بسكوته ايه، كبيره ولا صغيره؟ بس في بسكوته كبيره كده، اه. تاخد عسل ياما. مم. طب زمان كان البسكوت بتحطوا فيه فلوس علشان تشدوا العيال الزباين ويشتروا. طب ودلوقتي؟ دلوقتي هم الزبون بقى بيحط. اه. الزبون بيحط بقى. يعني انت بتعمله هنا بس انا بعمله والزبون كده، بيحط؟ بصي. مم. بعمله كده والفه كده بالورقه. زي كده. لا زي اللي نايله كده. مم. ديت 50 طاوله. 50 طابلون اللي هناك دي 50. اه. الزبون بياخدها. وهو بقى يحط العسل ويصب بقى براحته ويبيع بقى براحته. انا مم. بعملها كده. حد عايز بقى بالعسل ماشي. انا اخد العسل اغليه واصب واديله. في سادة برضو؟ اه. كل حاجه موجوده. ممكن تحط حاجة غير العسل لا. ولا هو عسل بس؟ ممكن سكر، لو كده عيل يقول لي حط لي شويه سكر احط له سكر. مم. سكر في البسكويته كده. مم. احط له شويه سكر كده. شغال جملة ولا جملة بس، ولا ممكن تبيع اه للناس لا. تنجلك عادي؟ اللي بيجي يقول اديني ب 10 اديله. اه. اديني بخمسه بديله. اتفضل هطلع على التليفون اهو، هطلع تاني اهو. مش انت شفتني؟ صح. تعالى. شغلانة شبه انتهت، يعني شبه انتهت من زمان او زبونها قل، ايه اللي مخليك متمسك بيها؟ ما صنعتي بقى، ما أنا اشتغل فين. مم. صنعتش. متعرفش تعمل حاجة غيرها؟ لا. انا فلاح بشتغل بالفاس، بس فاس مم. ايه بقى. طب بشتغل. ليه مش ما فيش حد هنا بيساعدك؟ يعني احنا بنشوفك هنا شغال مم. لوحدك. ليه بقى؟ ما حدش برضه يشتغل عشان الصهد بقى والنار وكده. والعالم اتدلعت على الاول. مم. العالم الاول كانت غلابه. دلوقتي اتنمرضوا.